الطلاب الأعزاء، طلاب سنة 5 ابتدائي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أفضل حال دائما وأبدا. جينا بقى في فيديو النهاردة عشان نحل تدريبات على درس الهرم السكاني اللي هو الدرس التاني. يلا بينا ناخد فكرة عن الأسئلة ونحلها مع بعض. ده الدرس التاني اللي هو بعنوان الهرم السكاني لمصر، شرحناه، واللي ما اتفرجش عليه يقدر يشوف. السؤال الأول: أكمل العبارات الآتية بما يناسبها من كلمات. أكمل يعني. السؤال الأول بيقول: يقصد بالتركيب النوعي للسكان تقسيم فئات المجتمع إلى إيه وإيه؟ طبعا التركيب النوعي بيقسم المجتمع ذكور وإناث، ما هو تركيب نوعي. طيب يبقى التركيب النوعي ذكور وإناث. السؤال الثاني: فئة كبار السن في الهرم السكاني لمصر توجد في الجزء الأعلى منه، اللي هو الجزء العالي. طب تعال نشوف كده. أدا الهرم السكاني. طيب الناس الكبيرة بتبقى موجودة فين؟ لو بصينا كده هنا هنلاقي دي الأعمار من 0 5 10 15 لحد فوق الكبير 100 95 90. يبقى الجزء اللي فوق ده هو اللي بيخص الناس الكبيرة في السن. طيب السؤال رقم 3: عند توفير الرعاية الصحية لصغار السن تكون قاعدة الهرم كبيرة، لأنه يبقى فيه عدد مواليد كتير فالقاعدة تكون كبيرة. السؤال 4: تضيق قاعدة الهرم السكاني نتيجة انخفاض معدل المواليد. طبعا لما المواليد يقلوا يبقى القاعدة بتاعت الهرم اللي فيها عدد سكان صغير هتقل. طب فين القاعدة دي اللي هي فيها الناس من عمر 0 إلى عمر 15 سنة؟ يبقى لما معدل المواليد هيقل القاعدة دي هتصغر. السؤال رقم 5: ينقسم الهرم السكاني إلى قسمين هما إناث وذكور. ينقسم الهرم السكاني يعني لو رحنا بصينا دلوقتي على الهرم السكاني اهو، الجزء الازرق ده نص اللي هو الرجاله. طيب والجزء التاني الاحمر اللي هو الناحيه التانيه اللي هو مين؟ اللي هو الاناث. يبقى الهرم بينقسم لجزئين ذكور واناث. سؤال رقم 6: الهرم السكاني يساعدنا في تقدير احتياجات السكان من ايه ومن ايه؟ حاجات كتير زي الصحة مثلا والتعليم. لما اكون عارف معدل النمو بتاعي والهرم بتاعي يبقى هبقى عارف انا محتاج مدارس قد ايه، مستشفيات قد ايه. طيب السؤال التاني: اكتب كلمة صواب امام العبارات الصحيحة وكلمة خطأ امام العبارات الغير صحيحة، صح وغلط. السؤال رقم 1: يقسم الهرم السكاني الى نصفين ذكور واناث. الهرم السكاني بينقسم لسه قايلين دلوقتي ذكور واناث. طيب السؤال رقم 2: الفئة المنتجة في الهرم المصري توجد في قمة الهرم. الناس اللي بتشتغل واللي عندها قدرة على الانتاج في القمة؟ لا طبعا. امال فين؟ تعال نبص كده. الفئة اللي بتشتغل هي اللي هنا كده من عمر 15 لحد عمر 64 اللي هي الفئة الوسطى، ودي في نص الهرم. يبقى اللي ما بيشتغلوش اللي فوق واللي تحت. سؤال رقم 3: الفئة التي تعول كبار السن وصغار السن هي الفئة سنة العمل. طبعا سن العمل هو اللي بيعول، هو اللي بيشتغل، وهو بالتالي بيصرف على صغار السن وكبار السن. سؤال رقم 4: أصدرت الدولة قوانين بحظر عمالة الأطفال قبل سن 15؟ أيوة طبعا قبل سن 15 فهو طفل فما ينفعش يشتغل والدولة بتهتم بكده. سؤال رقم 5: يمثل العاملون بحرفة الصناعة ربع قوة العمل في مصر. غلط طبعا. الزراعة هي اللي بتمثل ربع 25%، انما الصناعة 13% فقط. سؤال رقم 6: تساعدنا بيانات الهرم السكاني في تحديد احتياجات السكان. طبعا صح. البيانات بتساعدنا في ان احنا نعرف السكان محتاجين ايه. سؤال رقم 7: يؤدي ارتفاع مستوى الرعاية الصحية في مصر إلى زيادة عدد الوفيات. ايه ده؟ لا طبعا غلط. أنا لما اهتم بالرعاية الصحية عدد الوفيات هيقل. السؤال رقم 8: تتساوى قاعدة الهرم السكاني مع قمته في مصر. القاعدة مع الهرم
لا طبعا، القاعدة مش قد الهرم، انما القاعدة كبيرة والهرم قليل. سؤال رقم 3، ما المقصود به؟ المصطلح العلمي يعني. طيب اول مصطلح علمي معانا هو الهرم السكاني. الهرم السكاني تعريفه هو ايه؟ هو رسم بياني زي ما احنا شفنا من شوية، يوضح توزيع السكان من حيث النوع والعمر وغيرها من الخصائص. يعني بنقسم على الهرم السكاني النوع يمين وشمال، ذكور وإناث، العمر من 0 إلى 100. طيب السؤال رقم 2، التركيب العمري. ايه يعني كلمة تركيب العمري؟ التركيب العمري ده معناه تصنيف السكان من حيث الفئة العمرية، يعني من حيث الأعمار. طيب السؤال رقم 3، التركيب النوعي. هو نفس التعريف اللي قبليه بس من هنا من حيث النوع. طب النوع اللي هو ايه يا مستر؟ ذكور وإناث. يبقى العمري من حيث العمر والنوعي من حيث النوع اللي هو ذكور وإناث. سؤال رقم 4، التركيب الاقتصادي. هنا بنقصد بيه ان احنا هنقسم السكان من حيث الأنشطة الاقتصادية، الشغل اللي بيشتغلوه. يبقى التركيب الاقتصادي تصنيف السكان وفق الأنشطة الاقتصادية. سؤال رقم 4، اختر الإجابة الصحيحة مما بين الأقواس. طيب هنختار دلوقتي السؤال رقم 1، الفئة العمرية الأكثر عددا في الهرم السكاني لمصر تحتل منتصف الهرم. دي اللي هي الفئة المنتجة، بتمثل أكتر من نصف السكان، حوالي 60% وأكتر. رقم 2، تمثل فئة صغار السن في مصر نحو صغار السن بيمثلوا تلت السكان، إنما الفئة الوسطى أكتر من النصف. اتساع قاعدة الهرم السكاني في مصر يدل على ارتفاع معدل المواليد. هي قاعدة الهرم دي اللي هي مين؟ الصغيرين. طب لما يزيدوا فمعناه المواليد زيادة. السؤال اللي بعد كده اللي هو سؤال رقم 4، الفئة العمرية التي تحتل قمة الهرم السكاني لمصر هي فئة. الفئة العمرية اللي بتحتل القمة هي كبار السن، تحت صغيرين، في النص الفئة الوسطى، وفوق كبار. 5، أهم الأنشطة الاقتصادية التي يمارسها السكان في مصر هي. طبعا أهم حرفة هي الزراعة، لأن بيشتغل فيها 25% من السكان بتوع مصر. السؤال رقم 5، الشكل الذي أمامك يمثل الهرم السكاني لمصر. ماشي يا عم، أجب بقى. السؤال رقم 1، الفئة العمرية التي ينتمي إليها طالب الصف الخامس. حضرتك يعني. طب حضرتك عندك كام سنة؟ يبقى أنت في الفئة الصغيرة، صغار السن. رقم 2، تمثل الفئة المنتجة. الفئة المنتجة اللي هي الفئة الوسطى، اللي هي من عمر 15 لحد 64، اللي هي فئة رقم كام بقى على الخريطة أو على الرسم البياني؟ رقم 2. السؤال رقم 3، توجد فئة صغار السن في يسار ولا يمين ولا قمة ولا قاعدة؟ طبعا قاعدة الهرم السكاني. السؤال رقم 4، يمثل الرقمين 1 و3 الفئات غير منتجة في المجتمع. 1 و3 اللي هم الكبار والصغيرين هم غير منتجين، انما الفئة المنتجة هي رقم 2. السؤال اللي بعد كده، قارن بين كل من الفئة المنتجة والفئة الغير منتجة في مصر من حيث العمر والنسبة. أول حاجة الفئة المنتجة، مين المنتج؟ اللي هي الفئة الوسطى اللي هي عمرها من 15 لحد 64. طيب نسبتهم 60.7% من عدد سكان مصر. طب الفئة الغير منتجة اللي هي الفئة الصغيرة والفئة الكبيرة، خد بالك يعني مش فئة واحدة، اللي هم صغار السن اللي عمرهم من 0 ل 14 وكبار السن اللي عمرهم أكتر من 65 عام. طيب النسبة بتاعة الغير منتجة اللي هم الصغيرين تلت. طب الأكتر من 65 دول نسبتهم 5.4%، 5.4% من سكان مصر. طيب سؤال رقم 7، فسر مع ذكر السبب. طيب يا عم هنكتب التفسير. طب السؤال رقم 1 في هذا السؤال، أهمية دراسة الهرم السكاني لمصر. هو ليه أنا بدرس الهرم السكاني؟ أقول لك عشان أقدر احتياجات السكان لكل فئة في الحاضر والمستقبل.
انا لما هعرف تركيب السكان هبقى عارف هم محتاجين ايه دلوقتي وفي المستقبل. السؤال رقم 2، اتساع قاعدة الهرم السكاني لمصر. ليه قاعدة كبيرة؟ القاعدة اللي هي مين؟ صغيرين. هتبقى كتيرة ليه؟ بسبب زيادة نسبة المواليد في مصر والرعاية الصحية، ده خلى معدل المواليد في مصر ماله كبير. سؤال رقم 3، أهمية التعداد السكاني بالنسبة للمجتمع المصري. هو التعداد السكاني مهم؟ طبعا، لأن أنا هعرف عدد السكان. طب لما أعرف عدد السكان أقدر أقسمهم وأعرف احتياجاتهم وأعرف التركيب النوعي والعمر بتاعهم، وبالتالي أعرف احتياجاتهم كويس. سؤال رقم 8، عبر عن رأيك في الموقفين التاليين. ماشي. سؤال رقم 1، يعني رأيي ايه في المواقف التالية؟ الافراد الذين يدلون بيانات غير صحيحة لمندوب التعداد. طبعا ده كلام غلط، لان لما اديله معلومات غير صحيحة ده مش هيساعد في ان انا اقدر احتياجاتي. طب السؤال رقم 2، شخص ينتحل شخصية مسؤول التعداد ويطلب معلومات من اسرتك. برضو هنا لا اوافق. طب ليه؟ لان ده هيضر بالمجتمع. سؤال رقم 9، اجب عما يلي. اذكر جهود الدولة لحماية فئة صغار السن في مصر. الدولة بتعمل ايه عشان تحمي الناس الصغيرين اللي هو حضراتكم؟ الدولة عملت قوانين وتشريعات بتمنحهم من العمل عشان يمارسوا طفولتهم بشكل من الطبيعي. طيب ده امتحان الاضواء حطاه، تعال نحله كده. السؤال الاول، اكتب كلمة صواب وكلمة خطأ. ماشي يا عم، صح وغلط يعني. طيب السؤال رقم 1، الاشخاص الذين تتراوح اعمارهم من 15 ل 64 يمثلون قمة الهرم السكاني في مصر. ايه ده؟ 15 ل 64؟ لا طبعا، دي الفئة الوسطى مش قمة الهرم. سؤال رقم 2، يعد الاطفال الذين تتراوح اعمارهم من 5 ل 10 جزء من الفئة المنتجة. لا طبعا، 5 ل 10 دول لسه من الصغيرين، هي فئة مستهلكة مش منتجة. طيب سؤال رقم 3، تتساوى قاعدة الهرم السكاني مع قمته في مصر؟ لا طبعا، القاعدة في مصر كبيرة جدا وقمة الهرم صغيرة جدا. يبقى ده السؤال رقم 3. طيب السؤال اللي بعد كده رقم 4، يختلف الهرم السكاني من سنة لأخرى لنفس الدولة؟ الهرم السكاني في مصر بيختلف؟ طبعا، لأن التركيب بتاع السكان بيختلف، النمو بتاع السكان بيختلف. سؤال 5، يساعد التعداد السكاني على التخطيط الجيد لمستقبل الدولة؟ طبعا صح، التعداد هيخلينا نحط خطط كويسة للحاضر وللمستقبل. طيب السؤال الثاني، اختر الإجابة الصحيحة مما بين الأقواس. ماشي، اختر يعني. سؤال رقم 1، الفئة العمرية التي تمثل ثلث سكان مصر هي فئة الثلث اللي هي فئة صغار السن، إنما الشباب 60% واكتر، واللي هم برضو الشباب اللي هم سن العمل. سؤال رقم 2، الهرم السكاني يأخذ الشكل الهرمي بسبب ان عدد المواليد عن عدد الوفيات يزيد. هو الهرم ماله كبير من تحت وصغير من فوق، يبقى اللي تحت كتير اللي هم المواليد والوفيات هم اللي قليل. سؤال رقم 3، الفئة التي تصنف على انها غير منتجة في الهرم السكاني هي الفئة صغار السن. ماشي، صغار السن. السؤال رقم 4، يرجع اختلاف شكل الهرم السكاني من دولة إلى أخرى إلى إيه سبب اختلاف الهرم السكاني؟ النمو السكاني. كل دولة ليها معدل نمو معين، فده بيخلي الهرم ليه شكل معين آخر. ما العلاقة بين الأفراد في سن 15 ل 64 واقتصاد الدولة؟ من 15 ل 64 دول من هم؟ دي الفئة اللي بتشتغل، هي اللي قادرة على العمل والإنتاج، وبالتالي هي اللي الدولة بتعتمد عليها في اقتصادها. هو مين اللي بيشتغل؟ مين بينتج؟ الفئة دي. فالفئة دي هي اللي مهمة جدا لاقتصاد الدولة. طب السؤال اللي بعد كده اللي هو السؤال الثالث، ألف، صوب ما تحته خط. ماشي، هنصوب اللي تحته خط. السؤال رقم 1، تساعدنا بيانات الهرم السكاني في تحديد احتياجات السكان في الماضي؟ ماضي؟ لا طبعا، في الحاضر والمستقبل مش في الماضي. طيب السؤال رقم 2، تتميز قاعدة الهرم السكاني في مصر انها ضيقة نظرا لانخفاض نسبة المواليد؟ لا طبعا، انها كبيرة.
سؤال رقم 3: أصدرت الدولة المصرية قوانين تسمح بعمل الأطفال قبل إتمام التعليم الأساسي؟ طبعا غلط. احنا عندنا قوانين بتمنع شغل الأطفال تحت سن 15. ده الصواب. طب السؤال الأخير بقى: قارن بين التركيب العمري والتركيب النوعي من حيث التعريف. التركيب العمري والنوعي: التركيب العمري هو تقسيم السكان على حسب الفئة العمرية، هقسم السكان من حيث العمر، صغيرين وفئة وسطى وفئة كبيرة. طب التركيب النوعي: تقسيم السكان على حسب النوع، ذكور وإناث، ده نوعي وده عمري. كده نكون وصلنا لنهاية تدريبات كتاب الأضواء. بإذن الله توقعوا مننا تدريبات كتير جدا على كل جزء في المنهج. بالتوفيق دائما أبنائنا الأعزاء طلاب سنة 5. انتظروا مني الدرس التالي. كان معكم مستر بشوي فؤاد. دائما وأبدا في سلام. إلى اللقاء الطلاب الأعزاء جدا.